اهلا وسهلا البنات، اهلا وسهلا الاميمات، اهلا وسهلا الحباب. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. نهار جديد في فيديو جديد ان شاء الله يا البنات. كنتمنى البنات، كنتمنى من كل قلبي انكم تساندوني ولو غير ب like و commentaire زوين بحالكم، ما تنساوهاش البنات. الله يسهل امركم. هذيك like ما تزيدني والو، غير هي غتطلع لي الفيديو شوية وغادي يقدروا يشوفوه ناس اخرين ونقدر نستافد انايا. المهم كنتمنى اختي الله يسهل عليك، الله يرحم لك الوالدين، ديري ديك like وكتبي commentaire واخا كيف ما بغى يكون، ولو غير كلمة زوينة ولا شي دعاء او لا تصلي غير على الرسول عليه الصلاة والسلام، تبقى لك صدقه جارية. المهم الكبيدات ديالي، اول حاجة بديتها، عرفتوا البنات، غير كنغفل على الدار واحد النهار هكايا راه تتولي حالتها وروينه روينتها. المهم البنات، والله هذا المرض هذا راه قاصح وصعيب بزاف. شي كيقول لك راه هذاك المرض رجع، ما عرفتش والله ما عرفت. حتى كتقول لي صافي راه اليوم راني لاباس، كتصبحي مرة مساليه. غير هذا النهار البنات هذا قلت شوية اللهم لك الحمد، كعاوتاني شدني الراس. المهم البنات درت هكايا الغدا كيطيب، راه تشوفوا الكوكوط كتصفر. درت غير هكايا اش كيقولوا لها، مريقه بالدجاج وبطاطا. قلت صافي باش هكايا نقدر نجمع الدنيا ونحيد الروينه عليا. والله البنات صافي فاش كنكون مريضه كنقول صافي نقابل غير وليداتي بارك، راه فيهم الكافيه. صافي هنا البنات ركبت ايمن هيثم درتو في الكروسه وهو جالس كيبكي وما خلانيش نشقى، جالس كيبكي تيبكي، ما عرفتش واش باغي ينعس ولا ما عرفت. صافي وانا نركبو، قلت غادي نركبو وما نبقاش زعما جالسة، غادي نوض نقضي شغلي. كنت عجنت البنات، اول حاجة درتها هي عجنت الخبز. عندي مهم في الدار الصراحة، الله الخبز هو كلشي في الدار. المهم اش غادي نقول لكم، هنا راني جالسة كنفسر وكنشرح. نسيت راني جالسة كنصور، والله البنات الا نسيت راه الكاميرا جالسة كتصور. وكنت هنا كنهضر مع هذه مع الجاره جارتي، وصافي بقيت جالسة كنغسل في الماعن البنات، وعن زعما نخبز الخبز كان كان تيخمر ليا. المهم قلت صافي غادي ندير الجهد هذا النهار وغادي نعجن. والله الا عييت بداك الخبز ديال الزنقة وحالته ويام. صافي وعجنت اول حاجة خليتها جالسة كتخمر وقرصتها وصافي. وجيت قلت غادي نحيد هاد الماعن، درت الكوكوط هي الاولى تطيب. جالسة البنات كنفسر، جدبت عندك خوك ماما. صافي هنايا جالسة البنات غسلت الماعن، غنحيدهم كاملين هاد الماعن هادو اللي جالسة تنغسل، راني جالسة نحيدهم كاملين هكايا باش ما يبقاوش عندي مرونين. عاد نخرج للدار حتى هي ندوز عليها الصاله البنات، كتبقى ليا نقية زعما ما تتكرفش ليا ولا هذا، غير لعبوا فيها الدراري هكايا بالكروسه ولا هذا. صافي المرح وبيت النعاس والكوزينه هما اللي كياكلوا عندي الشحط، حتى بيت النعاس شو زعما ماشي بزاف، غير دخلوا هكا الدراري يلعبوا ولا حطيت لهم اللعاب صافي غير كيسالوا. كنقول لاسراء ماما صافي حبيبه ديالي جمعيهم. وصافي البنات راه الشقة ما كيساليش وتماره ما كتساليش، والله ما كيسالي، راه هذا هو حالنا والله العظيم البنات، راه هذا هو حالنا، من هادي لهادي، من هادي لهادي، راه لا اله الا الله. صافي هنايا جالسة البنات كنغسل الدنيا وكنغسل الروينه وجالسه تنقي هنايا الدنيا. صافي البنات هنايا راني كملت المويعنات وحيدتهم، مسحت داك ال potager، مسحت الدنيا، وقلت غادي نمشي نمسح دوك ديال العطريه البنات حتى هما يا مع هاد الغموليه اللي عندي في الكوزينة، بحال البرودة جات مع راكم شفتوه مع air inox، بداو كيسطيو ليا. صافي غادي نمسحهم مزيان وكل مرة ندوز عليهم هكايا مسيحه باش ما يسطيوش ليا. شوفوا شحال هما عندي ما عمرهم سطاو. دابا مع هذا المشكلة البنات انه كو كانت الكوزينة عندها شرجم غادي يدخلها الهواء، غادي تتنفس. دابا المشكل ما عندهاش شرجم، داكشي علاش وقع فيها المشكل. المهم ما علينا، راه عرفتوا شنو، راني جالسة كنقضي هنايا وكنخبز الخبز في نفس الوقت، يعني ما كنضيعش البنات الوقت. هانتوما راني جالسة يد هنا ويد هنا باش هكايا ملي نخرج من الكوزينة نخرج منها ناضيه مساليه منها. صافي هنايا راني طرحت الخبز اللي كان مازال ليا، وايمن والله حلف لا نعس وباقي فوق راكب فوق من داري وكنقضي به. ما تنعرف الصراحة الله البنات هكا نركب يعني شي واحد في الدراري ونقضي بحال كيف ما نقول لك. كان اصلا الكوزينة صغيرة ما كنلقى فين ندور، كنخاف يجر شي حاجة هكايا ولا ما نعرف، كنقول. راكم عارفين الدراري الصغار. صافي هنايا البنات راني ساليت، كانت بقات لي غير هاد الطرموسه وهذا. غادي نفيني الكوزينة مرة، غادي نمسح حتى ال potager. المهم راه ديما زويف هكا كندوزو باش الدنيا تبقى ليا نقية، وحتى المويعنات وداكشي. وهذا اللي كاين البنات. صافي هنايا غادي نسالي وغنمشي ندوز هذوك ديال السكر والقهوة واتاي والعطريه. واخا كيبانوا لكم البنات نقيين، ولكن بحال في شي بلايصات بداو كيسطيو، غادي زعما ما نخليهمش يزيدوا يكملوا. هما الصراحة الله خرجوا ليا زوينين، ما تيصديو ولا والو، زعما ماشي من داك النوع اللي تيصدي. كنت في الاول خايفة، ولكن الحمد لله يعني خرجوا لي من داك النوع المزيان. صافي هنا ساليت البنات، غنولي نعاود واحد المسيحه هكايا خفيفة في هاد ال potager، وغادي نمشي نكمل المسيح ونصبن هاد الخريقات الكوزينة. ونيت حاضيه الخبز، راه غفل طارت عينك، مع راكم عارفين الفران زدت فيه العافية ضروري يا البنات. ايوا صافي هنايا غادي ندوز هكايا. المهم نخلي هادشي هنا مفيني مع الغدا عندي راه صافي طاب. صافي حيت طفيت عليه طاب دغيا، راكم عارفين الدجاج وبطاطا دغيا دغيا في البلاصة كيطيب. قلت ندير هكايا الخبز، اهم حاجة وعندي هو الخبز. صافي هنا غادي نبدا نمسح الدنيا هنايا. راه ديما البنات هكا كندوز زويف هكايا ناشف، ولكن دابا غادي ندير ليهم داك السلك باش ما يكملوش التصديه ديالهم. صافي هنا غادي ندير هاد الدجاجة هادي. كانت واحد الاخت سولاتني قالت لي هاجر اختي الله يعطيك الستر، منين شريتي دوك العلاقات؟ غير عند ال droguerie اختي، تمشي عنده خذ، كاين البويض وكاين الكحل، انتي دي داك الساعة اللي بغيتي، البويض ولا الكحل. ما عرفتش، 150 الوحدة، ودوك الكبارات اللي شاده بهم البلاكار 15 درهم، يعني 300 ريال. صافي هنا غادي نبدا نمسح البنات ونحطهم، وغادي نمشي لدوك ديال العطريه حتى هما اللي عندي صراحة الله بدا كيقيسهم هكا يسطا. غادي ندوز لهم هكا واحد المسيحه خفيفة ونردهم. وهذا اللي كاين البنات. صافي المهم اختكم هاجر راكم عارفينها، يد هنا ويد هنايا. وصراحة الله دابا راه زعما كنقضي في الكوزينة ومازال المرح ما زعما ما دوزت عليه لا والو. بيت نعاس خلاص غير طويت هكايا الملايات وهذا، مازال ما دوزت ليه هكايا لا شطابه لا حتى شي حاجة. قلت معليش المهم ندخل الكوزينة نفينيها هي الاولى. وهاد المرح وهذا راه زعما حالهم ساهل، زعما ماشي شي حاجة. وصافي هنايا بديت البنات راني كنقابل الخبز، كنقلب الخبز وكنكمل. والله البنات درت طرحه ديال الخبز، درت شي 7 الخبزة ما 8 وقالي 8 الخبزات، كنديرهم هكايا في الفريغو وتنخليهم، كنبقى غير نجبد. راكم عارفين البنات يعني ما يمكنش انا كل نهار نعجان او لا كل يومين مع الوليدات وهذا. والخبز كيبغي الوقت، كيبغي انك تقابليه. انا ما كنديهش للفران، ما عنديش مع الخبز الفران البنات، كيجيني قاصح وهذا. صافي كندير غير هنايا ونديرهم في الفريكو، كنبقى نجبد كيتطلق. صافي كيولي بحال راكي عاد خبزتيه. الا بغيتي مثلا عندك الميكرو ولا هذا ودرتيه فيه كيولي يا سلام. صافي هنايا غادي نكمل هاد ديال العطريه بالمسيح، وغادي نمشي نشوف شنو غادي ندير البنات. راه المهم راه الشقة ما كيتقاداش، تتعيي تقولي هاد النهار ما ندير والو، مستحيل. اسكت ماما. وصافي هنا البنات ها نتوما راني كملتهم، وغادي نمشي عاوتاني نشوف شنو نجمع الخبز، وغادي نمشي نسيق الكوزينة. تنسيقها البنات تما نيت زعما في بلاصتها، ما كنخرجش الماء لبرا، وكنجمعو هكايا بالباله وكنحيدو صافي في دغيا دغيا. صافي هنايا كنمسح ونعاود نمسح ونعاود. واش غنديروا البنات، راه لا اله الا الله، هذا هو حال الدنيا. تصبحي على الشقة، تماره، السويقه، المهم هذا هو شغلنا حنايا، ما كاين ما يدار اللي ما هذا هو حال زعما الامهات. صافي البنات هانتوما الخبيز ما شاء الله هو وجد. كنديرها البنات، شوفوا البنات هانتوما التليفون صونا ليا، جالسة كنجاوبت في المكالمة، وهاد الكاس كان شربت ايمن الدواء وبقى ليا فوق الطبلة. بالدوره اللي كندور كنلقاه الكاس ضربو وقيلي مع الارض وتهرس. شوفوا هانتوما ردوا البال وحق الله، زعما راه لا اله الا الله، ضربوا مع الارض طارت هاد الدجاجة هادي، اقسم بالله لقيتو شادها هكا وكي تيعض بفمو. عرفتي فاش درت بحال ضربتيني بموس، تصدمت، طارت له على فمو جبد الدجاجة. ما كاملاش 2 دقائق واقيلا ما عرفتي. جاوبت التليفون هكايا وجيت جيت لهنايا كنجمع الخبز نحيدو من الارض باش نجفف. درت كنلقى الولد الله يستر داير الدجاجة في فمو، ربي الحبيب ورضات الوالدين شي صداقه هذه وقفات. اما راه ربي وصافي، واقسم بالله. وعاد بقيت كنمسح له فمو الا كاين شي دجاج وصافي. الدراري ما شحال نقول لكم، لا اله الا الله وصافي، ملائكة وربي سبحانه وتعالى. كل فرعات وشي فرعه راه والكاس يا ربي تستر. ويلا كي حطيتو زعما بسلامتو مع الطبلة قريبه للسداري، طلع فوقها وجبدو، ملي طاح تبعو هو يا الارض. زعما شحال نقول لكم، الله يحفظ وليداتنا وخلاص، ولا اله الا الله. هادشي اللي بغيت البنات، درت هكا يا المقيطع باش تشوفوا، راه ردوا البال ردوا البال ردوا البال، راه لا اله الا الله. المهم الكبيدات هنايا كنت ساليت، مشيت سيقت الكوزينة، جمعت الروينه، وكان عندي واحد الربيع غادي يخسر ليا وانا نقول نغسلو، غسلته خليته نشف حتى لا خاطرو. عاد جيت هنايا طحنته وبقيت كنفكر، يا قلت صافي وقفت ندير شي حاجة هكايا للعشاء ونوض في حالي نايضه. صافي بقيت كنفكر، قلت اجا ندير شوية هكا. وخا البنات درت الغدا بطاطا بالدجاج، وانا جاني في بالي هكا شوية ديال الدجاج مفور ببطاطا، كيجي الصراحة بنين ورائع. صافي هنا البنات قطعت المعدنوس وواحد شوية القزبر، حكيت هنايا الثومه، درت شوية ديال التحميره اولا الشاونيه اولا البابريكا، درت الكمون، شوية السكنجبير، شوية الخرقوم، شوية ديال الطريقة ديال الملحة لان الدجاج عندي مملح. صافي واحد الزويته، وغادي نشرمل هاد الدجاج مزيان مزيان البنات، كيجي بنين هكا زعما نتعشاو به. والدراري نعطيهم هكا شوية ديال البطاطا والرضيضيعه ديالهم الصلاة على النبي. دابا البنات واش كندير لهم الرضيضيعه في الصباح ورضيضيعه في الليل. بعض المرة كنستغنى على هذيك الرضيضيعه في الليل نهائيا، كنقول صافي يعني مع المدة راه غادي زعما غادي نحيدو ليهم. دابا كنعطيهم البنات هذاك كخواسون، ما كنعطيهم لا حليب الاخر لا هذا. صافي ملي كان ايمن في الطبيب بقيت كنعطيه داك كخواسون، لان راكم عارفين عاد نبقى نمرض راسي وهذا. صافي هنايا بقيت كنتقاتل مع هذا ما بغاش يركب ليا، عاد ركبته لراسي البنات ودرتو في هذا في زعما في الكوكوط ورديته وحيدت المعينات. غيصبحوا ليا عاوتاني هانا ماماش، غيصبحوا ليا عاوتاني مجموعين، قلت نحيدهم. صافي درت الكوكوط راه دغيا الدجاج كيصفر ها هو طاب. ومن نبغي نتعشى البنات نحطو يعني صافي انا طنط قضيت شغلي اللي غنقضيه وصافي نمشي نتكمش في حالي، راكم عارفين غير البرد وهذا. ومن هنا ندير هكا للدراري باش من يبغيو ينعسوا كنعطيهم البنات، يعني ما كنفوتش ليهم هكا الا تعطلت 10. صافي كنعطيهم هانا حبيب ديالي، تنعطيهم هانا مامي، تنعطيهم يتعشاو. يلا ما اسكت ما نهزكش، لا يلا لا ما نهزكش، سير تلعب ماما سير. صافي هنا البنات غسلت هكايا المعينات وطربت الدنيا هنايا، وراكم عارفين من هادي لهادي لا اله الا الله. ما كيتقاداش الشغل والله ما كيتقادا. تقول لي راه هذا هو الواقع ديالنا البنات، يعني راه ما كاين زعما شي حاجة اللي ما كايناش ولا. صافي كتنوضي تماره الشقة العجين الخبز الطياب، لا غتسخري من الزنقة، لا باغا خصك شي تقضيه صافي. وهذا هو كما كنقولوا الحياة ديالنا، راه كنشاركوا معكم الواقع، ما كنخبيوش عليكم زعما شي حاجة اللي ما كايناش ولا هذا. ولكن شي حاجة البنات راه غادي نشاركها معكم ضروري، اي حاجة راه غادي نبارطاجيها معكم، راه ما تنخبي لكم حتى شي حاجة، تنشارك معكم الواقع ديالي، راه ما تنكذب عليكم ما تنافق عليكم ما حتى شي حاجة. صافي هنايا البنات كان عندي الدجاج دايرة في الفريغو هكا يعني مملح وهذا. صافي هنايا غادي نحيدو من البلاطو وغادي نديرو في هذه في الميكا، حقاش انا كندير له بحال هكا البنات، كنبقى ناخذ الطريفات اللي بغيت. وصافي هنا غادي نديرو في الميكا ديالو، وغادي البنات نغسل داك البلاطو. وهنا ساليت الشقايه، وفيديو قادم ان شاء الله، ولا لا يخطيكم عليا.